Hola, buenas tardes a todos. ¿Qué tal estáis? Espero que estéis bien. المهم مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي ريما كانال. ان شاء الله اليوم غيكون الفيديو الثاني ديال الناس ديال البكالوريا التتمه ديال لا كونجوغاسيون تيمبوس. ان شاء الله اليوم غنديرو تريس تيمبوس ديال باسادو اللي هما بريتيريتو بيرفيكتو بريتيريتو امبيرفيكتو وبريتيريتو انديفينيدو. كنظن بلي راه تقريبا سالينا كاع تيمبوس، ما بقى لينا والو. بقاو لنا دوز تيمبوس اخرين اللي هما على ما اظن الفوتورو و امبيراتيفو. دوز تيمبوس ديال امبيراتيفو اللي هما امبيراتيفو افيرماتيفو او امبيراتيفو نيجاتيفو. صافي هادشي اللي بقى لينا. و الفوتورو طبعا يعني بقاو لينا جوج ديال امبيراتيفو وواحد ديال الفوتورو، وها حنا سالينا وكنتمنى لكم التوفيق. المهم دابا غنبداو بدوك التريس تيمبوس اللي عندنا ديال الباسادو امبيساموس. دونك هنا غنبداو على بركه الله. المهم غنبداو بريتيريتو بيرفيكتو كما قلت لكم. هاد البريتيريتو بيرفيكتو عفوا كيتكون من جوج يعني سون فيربو كومبوستو، يعني فيه جوج ديال الحوايج. فيه الاكسيلير ديال فيربو ابير ماس بارتيسيبيو ديال فيربو. دونك غنوريكم كيفاش في السبوره. دونك دابا غنبداو على بركه الله. المهم غنوريكم كيفاش كيكون بريتيريتو بيرفيكتو عندنا. كيكون بحال واحد الفيربو كومبوستو، كيكون فيه جوج د الحوايج. كيكون بارتيسيبيو ديال فيربو ماس اوكسيلير. كنسبقوا الاوكسيلير ديال فيربو ابر هو الاول، كيكون اوكسيلير ديال فيربو ابر هو الاول ان البريزنتي ماس بارتيسيبيو ديال فيربو بارتيسيبيو ديال فيربوس. يعني عندنا هذا اللي كيكون بريزنتي اي اس ايموس ابيس ثم عن هذا ديما كيكون سيمبري. عاد كنديرو ماس بارتيسيبيو ديال فيربو. بور اكزومبل ابل ادو كومير كوميدو بيبر بيبيدو. صافي فاهمين؟ دونك عندنا هنا كيكون هذا ديما كنستعملوه الاوكسيلير ديال فيربو ابير، ثم كنستعملو هادو. بالنسبه للبريمير جروبو كنقولوا ادو، والسيكوند جروبو ايدو، وترسير جروبو كذلك ايدو. يعني هذا ماشي بحال خيرونديو بلا ما تخلطوا الامور. الخيرونديو هو كيكون ماشي كومبوزيسيو، كيكون سيمبلي، وكنقولوا اندو يندو اندو ولا يندو. بيرو هذا كتكون غير ديريكتامينتي ادو ايدو. فالي ماس الى اوكسيلاريو يعني الى اوكسيلير عفوا، يعني ما خصكمش تنساو هذا راه ضروري. الفيربو ابير اي اس ايموس ابيس ان. عفوا نسيت هنا واحد دابا رجعت لكم بعد ما كتبت هاد فيربوس irregularis. المهم انا درت غير بعض الفيربوس ماشي كلهم، انما راه اصلا irregularis قلال ماشي بزاف. يعني كاينين هادو اللي كتبت لكم وماس شي 8 ولا المهم بحال هكاك. دونك ما كثرش بزاف، غير حنا باش نختصروا الوقت درت لكم غير هادو الاخرين. دونك عندنا اوكسيلير ماس هاد فيربوس هادو اللي هما irregularis. عندنا هنا بونير كتبت لكم بالاحمر، ما عرفتش واش غيبان لكم. بونير بويستو، اسكريبير اسكريتو، اسير اتشو، ديسير ديتشو، مورير مويرتو، بير بيستو كون لا اي ماشي volver vuelto, abrir abierto, cubrir cubierto, romper roto. دونك هادو حاولوا تحفظوهم مزيان عافاكم. دونك ملي كيكون عندكم شي وحدين irregularis بحال هكا ما غاديش تبقاو تزيدوا لهم ادو ولا ايدو، لا كنديروا هادو حيت هادو سون فيربوس irregularis بيرو ماس اوكسيلير. دونك عندنا هنا اوكسيلير الفيربو ابير ديما كيبقى
ماس هاد بيربوس هادو الا كانوا irregulares بيرو الا كانوا regulares كلهم كنزيدوهم غير دوك ادو ولا ايدو ولا ايدو. بالي دونك غنمشيو دابا الاستعمالات ديال بريتيريتو بيرفيكتو. بعد ما كتبت هاد الاستعمالات ديال بريتيريتو بيرفيكتو ميركادوريس تيمبوراليس اللي هما الاستعمالات الاسس امتى كنستعملوهم، هاني رجعت لكم. عندنا هنا امتى كنستعمل كتكون اوي ultimamente nunca siempre. دونك هادو كلهم اون فوا غنشوفوهم غنديرو بريتيريتو بيرفيكتو. عندنا هنا عطيتكم واحد الاكزامبل اوي اي ليدو موتشو. دونك اوي ماس بريتيريتو بيرفيكتو اي ليدو موتشو. فالي كنعطيكم غير بعض الاكزامبلز. عندنا هنا استي كنقولو este mes ولا este año ولا este lunes ولا este fin de semana. دونك هادو كلهم كنديروهم ماس بريتيريتو بيرفيكتو. عندنا هنا ايجيمبلو este año no he viajado mucho. ما سافرتش بزاف حيت كورونا. المهم entre paréntesis este año no he viajado mucho. este año más pretérito perfecto he viajado. عندنا هنا esta mañana esta tarde esta noche esta semana يعني هاد العشيه هاد السيمانه هاد اللي كنقول بالدارجه هاد الصباح. دونك عندي هنا درت لكم واحد الاكزامبل esta mañana e visto mi amiga. هاد الصباح شفت الصديقه ديالي. دونك عندي هنا الفيربو بير e visto mi amiga. عندي هنا الفيربو viajar. عندي هنا الفيربو lier يعني هادو هما mercadores temporales hoy últimamente nunca siempre este mes este año este lunes este. دونك هاد este مع هادو ملي كتكون مع هادو فالي ماشي بحال خيرونديو. هذاك راه استار بوحدو ماس خيرونديو بيرو هذا كيكون ديما مع هادو este mes este año este. فالي esta mañana esta tarde esta noche عاد كنديرو ماس بريتيريتو بيرفيكتو. المهم دابا كما كتشوفوا معايا راه عندنا هنا بريتيريتو امبرفيكتو. غنوريكم تيرميناسيون ديال كل فيربو. عندنا هنا بور اكزامبل ابلار كنديرو ابلابا ابلاباس. كنبقاو نزيدو في لافان با باس با باموس بايس بان. كما كتشوفوا ابلابا ابلاباموس عفوا ابلابايس ابلابان. يعني كاع بيربوس ديال بريمير جروبو كنديروهم بهذه الطريقه هذه بهاد لا كونجوغاسيون. المهم راه بقات لي هذيك ايوس درتها تما. دابا غنمشيو للسيكوندو جروبو و تيرسير جروبو. عندنا هنا كومير كنديرو كوميا. هنا راه عكس ديال البريمير جروبو كيختلفوا في لا كونجوغاسيون ديالهم. كوميا كومياس كوميا كومياموس كوميايس اي كوميان. شفتوا عندنا تما ايا اياس ايا اياموس ايايس ايان. بالنسبه للتيرسير جروبو حتى هو بحال سيكوندو جروبو كنديرو نفس تيرميناسيونيس بيبيا بيبياس بيبيا اياموس. بالنسبه لسيكوندو جروبو تيرسير جروبو بحال ايا اياس ايا اياموس ايايس ايان. دابا هذا التصريف ديال فيربوس ريغولاريس. دابا غندوزو لفيربوس irregulares ديال بريتيريتو امبرفيكتو. solo hay tres verbos irregulares en el pretérito imperfecto كاين ir و bir و ser. نديروهم دابا على السبوره.
كنقولو إيرا، إيراس، إيراموس، إيرايس، إيران. وبالنسبة لإير كنقولو إيبا، إيباس، إيبا، إيباموس، إيبايس، إيبان. عقلوا راه كاينين غير 3 فقط، 3 ديال البربوس irregulares اللي عندنا في بريتيريتو امبرفيكتو. ثم عندنا بير اللي كنقولو بيا، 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 بياس، بيا، بياموس، بيايس، اي بيان. ودابا رجعت لكم بعد ما كتبت ميركادوريس تيمبوراليس ديال بريتيريتو امبرفيكتو متى كنستعملوه. دونك عندنا هنا siempre, antes, normalmente. por ejemplo mi padre siempre conducía muy rápido. عندنا siempre تما وعندنا el verbo conducir pretérito imperfecto muy rápido. عندنا normalmente todos los días ولا todos los domingos ولا todos los meses ولا todos los años etc. المهم عندنا بحال هكا عاد más pretérito imperfecto. عندنا a veces, la edad, la etapa, cuando era niña، يعني كتهضر على الباسادو. صافي هادو هما الاستعمالات اللي كاينين في بريتيريتو امبرفيكتو. دابا غندوزو لبريتيريتو انديفينيدو بالي. دابا غنديرو استعمالات ديال فيربوس ريغولاريس ديال بريتيريتو انديفينيدو. عندنا هنا بريمير جروبو كنديرو اي استي او اموس استيس ارون. عندنا تما segundo y tercer grupo y este y yo hemos estis oyeron. por ejemplo hablar والآخرين ديال comer y beber نفس la conjugación نفس terminación بالنسبة للبريميرو y segundo grupo. دابا درنا verbos irregulares ديال pretérito indefinido. por ejemplo poder و poner كنديرو pude ولا pousser نديرو التتمة. تما عندنا estar و tener و andar تقريبا نفس الشكل. estar estuve tener tuve andar anduve وهكا. هو راه كاين الاختلاف في لا كونجوغاسيون ديال فيربوس ريغولاريس وديال irregulares. من بعد غنوريكم كيفاش. اندوبي وتما عندنا كيرير و بينير و اسير تا هما تقريبا بحال كيرير كيسي بينير بيني اي اسير ايسي. ثم سيرو اير اللي عندهم نفس لا كونجوغاسيون اللي هي فوي. المهم هادو هما الغونوس فيربوس irregulares. دابا غنوريكم التصريف ديالهم كي داير كيفاش كنصرفوهم. كاينين تما تيرميناسيون ديالهم راه مختلفين على فيربوس ريغولاريس. عندنا تما فيو كنديرو اي استي او ايموس استيس ايرون. هذا هو التصريف ديال فيربوس irregulares راه مختلف على الفيربوس العاديين. هذا هو اللي غنزيدو لهادوك الفيربوس اللي درنا قبل بالي باش ما تخربقوش.
دابا غنديرو الاستعمالات. marcadores temporales عندنا ayer, anoche, el otro día, la semana pasada, el mes pasado, el año pasado. المهم أي حاجة عندها علاقة بالماضي. en 1999 en el siglo XX ولا 19 ولا المهم depende. كنتبعوهم ديما بريتريتو انديفينيدو. ومهم هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. كنتمنى تفهموا مزيان هادشي اللي درنا. هاد التيمبوز ديال الباسادو المهم راه شويه بشويه، ماشي كلهم غتحفظوهم دقه واحده. عطيو لكل واحد الوقت ديالو، عرفوا مزيان الاستعمالات ديالو، وقتاش كنديرو، وعرفوا لا كونجوغاسيون ديالو حيت مهمه بزاف. حيت الا درتو الغلط في لا كونجوغاسيون راه مشى كلشي. دونك هاد بريتيريتو انديفينيتو الاخراني ما درناش الاخرين بلس حيت خفتني يجي الفيديو طويل بزاف. اصلا هو طويل، ولكن نتوما طلبتو مني قلتو بغيتو هاد 3 دقه وحده، حيتاش غتلفوا الا بدينا كنديرو كل واحد بوحدو. دونك حسن نديرو تريستين بوز ديال الباسادو دقه وحده باش ما نبقاوش نختلفوا. وصافي هادشي اللي كاين، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. وهذا ونديرو تيمبوز اخرى اللي بقاو لينا. وما تنساوش لايك وبارطاجيو مع اصحابكم باش كلشي يستافد ان شاء الله. و buena suerte a todos. Adiós.